السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نكملوا على الفيديو اللي شفنا اللي قبل من هذا. دونك درنا ديك المره لا رياليزاسيون ديال ان كونتور اسينكرون مودولو 8، يعني غادي يحسب ليا من صفر حتى ل7. درنا تبعنا الشيما يعني باستعمال لي باسكول جيكا ودرنا كلشي. دونك هذا هو الشيما اللي حصلنا عليه ديك النهار، لا رياليزاسيون ديالو. دابا انا هاد الكونتور هذا بغيت ندير ليه واحد الموديفيكاسيون، بغيت نبدل فيه واحد القضيه. ما بغيتوش يبقى يحسب ليا حتى ل7، ولكن بغيتو يحدو يوصل ل4 ويعاود من الصفر. يعني بغيت ندير ان كونتور مودولو 5، مودولو 5 اللي غادي يحسب 0 1 2 3 4. بدل ما غيدوز ل5 ما غاديش يدير 5، ولكن غادي يعاود من الصفر، وهي غادا غيبقى يعاود. الفيديو اللي قبل من الاخر اللي هضرنا فيه على هاد لي كونتور اللي المودولو ديالهم ما تيتكتبش على شكل 2 على بويسونس ان. 5 ما كناش نكتبوها على شكل 2 على بويسونس ان، كنا شفنا انه لا رياليزاسيون ديالهم دونك بالنسبه لي كونتور اسينكرون بحال اللي هما المودولو 2 على بويسونس ان. بحال دابا ولا بغيت نصايب مودولو 5 كنصاوب مودولو 8، لان هذا نشوف اقرب عدد ل5 يكون فايت 5 ويتكتب على شكل جوج أس ان هو 8. دونك غنحتاج 3 لي باسكول. حنا راه صاوبنا مودولو 8 هو راه مصايب. دابا شنو غادي نبغي ندير؟ ما غادي نبغي كما قلنا نحبسوه ما يديرش 5، ما يافيشيش 5. بلاصه 5 يافيشي 0، يعاود من الاول. دونك راه شنو ديك المره الطريقه كيفاش كنديرو 5؟ شنو هي 5؟ هي 1 0 1. بالتالي هاد لا كومبينيزون هادي كنستعملها باش ندير يعني لا ميزا زيرو ديال لي باسكول ديالو، يعني كنردهم 0 0 0 باستعمال هاد لا كومبينيزون هادي اللي ما خصهاش تبان. دونك اون فوا كيوصل لهنا تيدير لا ميزا زيرو ديال لي باسكول. دونك كنا شفنا، ممكن ترجعوا للفيديو تشوفوا. دونك درنا لا طابل د كارنو وجبدنا واحد ليكواسيون ديال هاد الكلير هادو، حيت حنا دابا غادي نستعملو دونك باش كنديرو لا ميزا زيرو كنستعملو لي زونطري كلير ديال لي باسكول. دونك لي زونطري كلير هما دي زونطري اللي هما اكتيف سور 1 سور 0، عفوا اكتيف سور 0. يعني ملي كتصيفط لها 0 شنو كدير ديك لونطري كلير؟ في البلاصه كترد ليك لا سورتي ديال لا باسكول، يعني لا سورتي كيو كتردها 0. ما كتسناش لوغلوج، في البلاصه كتردها 0. الا عطيتيها 1 راه ما كدير والو. دونك انا شنو خصني دابا؟ خصني ملي نوصل 1 0 1 هاد لا كومبينيزون هادي تصيفط ليا 0 لهادوك كلير الاولى ديال الباسكول الاولى ديال الثانيه وديال الثالثه، يدوز ليهم 0 هنا 0 هنا 0 هنا باستعمال هاد لا كومبينيزون ديال لي سورتي. دونك هادي كيو 2 كيو 1 و كيو 0. دونك كنا اننا كنحط يعني لا طابل فيغيتي ديال الكلير. دونك الكلير بغيتها تكون 1 دائما حتى كنوصل لهاد لو شيفر هذا 5 كتولي 0 0 0 0. جبدنا منها لا طابل ديال الكارنو. هادشي كله ممكن ترجعوا للفيديو ديال لي كونتور اسينكرون فاش درنا مودولو 5 وغتشوفوه اون ديتاي. دونك لقينا ليكواسيون دونك باستعمال الطابل د كارنو لقينا ليكواسيون ديال الكلير كاملين بثلاثه بهم عندهم لا ميم ايكواسيون. شنو هي؟ دونك هي كيو 2 بار زائد كيو 1 زائد كيو 0 بار. فوالا. دونك خصني دابا هادوك لي زونطري كلير ديال لي باسكول بثلاثه اللي استعملت نبرونشيهم مع هاد كيو 2 بار زائد كيو 2 زائد كيو 1 زائد كيو 0 بار. دونك باش ندير هادشي هذا غادي نحتاج واحد السيركوي اللي كيدير الجمع اللي هو دونك لاديسيون لوجيك اللي هو 74 ال اس 32 راه ديجا خدمنا به. دونك هاد السيركوي هذا كيدير ليا لاديسيون لوجيك كيدير الجمع.
دونك شنو غادي نشوفو البروشاج ديالو باش نبرونشيه مع داكشي اللي كاين عندي تمايا. اذا هذا هو البروشاج ديال 74 ال اس 32 اللي فيه لاديسيون لوجيك ولا الاو الجمع، وغادي نشوف حتى 74 ال اس 73 اللي فيه الباسكول ديالي باش نعرف فين غادي نبرونشي يعني الكلير ديالهم. دونك اول حاجه غادي ندير نبرونشي لاليمونطاسيون. دونك انا صاوبت موديلو بيت، دابا غنزيد عليه هاد لا موديفيكاسيون هادي، غادي نبرونشي لي زونطري كلير باش يولي تيحبس في 4. دونك 5 ما يبينهاش ويعاود من الزيرو. اذا اليمونتي لو سيركوي ديالي، دونك ندو هنايا لاليمونطاسيون، دونك كاين بلوس في سي سي كتمشي هنا، دونك نبرونشيها مع، دونك انا عندي هاد لا لينا دايره فيها الزائد، نبرونشيها مثلا هنا. وبالنسبه للطيغ ديالو دونك جي ان دي لا ماس عفوا، دونك غادي نجيبها مع لي ماس، دونك هي هادي. كنربط هذا هنايا باش منبقاش نزاحم في الخيوط. دونك هذا غادي يمشي فيغ لا ماس. دونك درنا ليه دابا لاليمونطاسيون. دابا نبدا نخدم هداك الشيء اللي غادي نحتاج ليه. شوف شي لون اللي ما استعملناهش باش يبان. دونك شنو بغيت دابا ندير هنايا، دونك عندي كي دو بار. كي دو بار غنجبدها من هاد لو سيركوي الثاني. دونك كي هي استعملنا لا باسكول الاولى ديالو الى عقلتو. دونك لا سورتي كيو ديال الباسكول الاولى هي هاد لا بروش هادي اللي هنا 12. دونك هي الثالثه، انا راه ديجا مبرونشيها مع شي حاجه، نبرونشيها مع لافيشور. دونك غادي ناخد منها اولا من لافيشور. دونك هو هاد الخيط هذا اللي يعني بالموف، غناخد منه سواء من هنا ولا من هنايا. دونك انا عندي هنا واحد لا، وناخد من هنا ماشي مشكل، نبرونشي حدا. دونك هذه هي كيو دو. ولكن انا بغيت كيو دو بار، دونك ما غاديش ناخد هذه، غناخد اللي حداها عفوا. دونك كيو دو بار هي هذه اللي حداها. دونك ما استعملناهاش، فوالا هي هذه اللي هنا. ناخد من هنايا. وفين غادي نمشي؟ غادي نمشي للجمع. دونك ناخد شي واحد من هذوك لي بورت لوجيك، او ندخل ليه في لونطري ديالو، ندخل ليه هادي. دونك هاهي ندخلها مثلا هنا. دونك دابا درنا كيو دو بار. شنو غادي نزيد معاها؟ نزيد معاها مثلا كيو واحد. كيو واحد هي ديال لا باسكول الثانية، كاينه هنايا استعملناها في السيركوي الاول، هي هادي اللي هما اللي بالموف. دونك كيو دو هي هادي، نجمعها معاها ها هي. دونك الريزولطا ديال هاد الجمع هذا غادي نخرجو من هنا، وندخلو لوبيراتور واحد اخر ديال الجمع، مثلا ندخلو لهذا لوبيراتور اللي هنايا. شنو غادي نزيد معاه؟ دونك دابا زدت معاه كيو ان، غنزيد معاه كيو زيرو بار. دونك كيو زيرو هي هادي اللي بالموف، كيو زيرو بار هي اللي حداها، هي هادي. ناخد من هنايا، انا ناخد كاع من هنا، فهاد البلاصه اللي كنت محيد ديك النهار ناخد من هنا، هي هادي. كيو زيرو بار هي هادي، نجمعها معاها. دابا لو ريزولطا ديال هاد الجمع غادي نخرجوه من هنايا. فين غادي نديه؟ غادي نديه لي زونطري كلير كامل. نبقى نستعمل شي لون اخر باش يبان. دونك لو ريزولطا ديال هاد الجمع هذا اللي فيهم بثلاثة بهم دابا، غنخرجهم من هنا. فين غنديهم؟ غنديهم لي زونطري كلير ديال لي باسكول بثلاثة. كلير هي هادي، هي هاد البور اللي جا الثاني. دونك هنايا وكندخلها لا باسكول الاولى هي،
ندخلها الكلير ديال الباسكول الثانية هو هاد السادس، هنايا جوج تلاتة ربعة خمسة هو هاد السادس هذا، ناخد من تما نيت وغنعاود ناخد لا باسكول الاول ديال السيركوي الثاني، دونك هو هاد البور هذا اي فوالا. دونك دابا هنايا درت هاد الفورساج هذا، دونك هاد لو كونتور ما غاديش يبقى يوصل لسبعة، يعني ما غاديش يكون موديلو فيد. اون فوا يوصل لخمسة غادي يدير لا ميزا زيرو ويعاود من الصفر، يعني خمسة اصلا ما غتبانش لان خمسة هي اللي غنستعمل باش ندير لا ميزا زيرو ديال لي باسكول ديالي. دونك هذا هو اللي كاين كاع لي كونتور اللي هما اسينكرون موديلو ديالهم ماشي دو لا بويسونس ان، راه كتصاوب الكونتور دو لا بويسونس ان اللي هو قريب ليهم. مثلا انا في الحاله ديال خمسة اقرب واحد ليها فيه لو ميم نومبر دو باسكول هو 8، تنصايبو وكنقلب على هذاك العدد. بحال مثلا خمسة هي دابا اللي غتكون كدير ليا لا ميزا زيرو، هي اللي غادي نستعملها. وكنشوف ليكواسيون ديال دوك الكلير اللي عندي، دونك كل خص يكونوا دائما واحد باش يوصل داك العدد اللي ما بغيتوش يبان تنردهم زيرو. فاش كنردهم زيرو كنشوف ديك لا كومبينيزون اللي كتردهم زيرو ونستعمل لا طابل يعني كاغنور. ممكن ترجعوا للفيديو اللي فات باش تشوفوا كيفاش درت الطريقه باش لقيت هاد ليكواسيون ديال الكلير وكنبرونشيها يعني بكل بساطه. هادشي اللي كاين بالنسبه لي كونتور اسينكرون. وفي الدرس المقبل غادي نشوفوا لي كونتور اللي هما سينكرون، دونك شنو الفرق بيناتهم مع لي كونتور اسينكرون والطريقه كيفاش اننا نحصلوا عليهم.